السلام عليكم ورحمة الله. إخوان، أخوات، تحية طيبة لكم ومرحبا بكم في هذا ال live هذا من أجل الإجابة على الأسئلة ديالكم. عليكم السلام خويا يوسف معطي ماتي، hi. عليكم السلام أختي مريم. فقرة الأسئلة، نعم فقرة الأسئلة. مرحبا بالناس ديال السلام هنا الرجولة، اهلا وسهلا، الله يحفظكم. الاخوان اليوم ماشي مراجعه المواقع، ان شاء الله غدا غتكون معنا اليوم من اجل الاجابة على الاسئلة. اختي اسماء تحية ليك. سي مهدي، خويا انا عندي منتوجات صحراويه للعلاج ومطلوبه في الداخل، واش ندير ال Ads؟ السلام عليكم. السلام اختي رباب مسلم، تحياتي للناس ديال السلام، ولادي راه سلاويين للاشارة. السلام عليكم من اكادير. عليكم السلام خويا من اكادير، مرحبا بكم. تنغير تحية كبيرة لكم. عليكم السلام خويا امين، واش هذه الصفحة الرسمية ديالك؟ لا صفحة مزوره، هذا راه غير شينوي كيدوي معاك. منور السي امين، كنتمنى تكون خير، الله يحفظك. امين بغيت نخدم، الله يسر لك اخويا. خويا امين شي مواقع ديال affiliate يكونوا يعطيو commission طالعه من غير click، من ClickBank. شوف Commission Junction اخويا. كي داير لاباس، الله يحفظك. السلام عليكم من فاس. عليكم السلام الناس ديال فاس. اهلا خويا رغيب، اهلا حبيبي. خويا امين عطينا méthode Stripe الله يحفظك باش تحبس، ياك اخا ياسين. خويا امين دوينا على AdSense arbitrage، خويا راه دويت عليه مرة تكرار نكتب AdSense arbitrage. امين راغب. سبا امين، واش بلاك ChatGPT غادي يغير سوق العمال في المغرب؟ ماشي غادي يغير، هو بدا تيبدل شي حوايج. تقريبا بزاف ديال الشركات ولا تيخدموا ب ChatGPT، منهم حنايا نيت ولينا كنخدموا ب ChatGPT. تيختصر الوقت بواحد الشكل كبير جدا. خويا امين انا درت معهد CCFP خصوصي وقالوا لي غتقرا HTML CSS JavaScript وغادي يعطيوني ديبلوم فيهم، واش يخول ليا نخدم؟ خويا ال domaine ديال البرمجة ما كيعتمدش على الدبلوم، الله يجعلك قرا غير في الدار، كيعتمد على ال practice. انت كاع خويا واخد الدبلوم من واحد الجامعة كبيرة وما كتعرفش دير والو، اش غنديرو حنا بهاد الجامعة؟ ما عمر اخويا الدبلوم تابع الجامعة، surtout في برمجة يا réseau، ما تبقاش المدرسة. اي كاين المدارس اللي تيكونوا معروفين بكون التكوين ديالهم عالي وتتكون عندهم السمعة في السوق، وكاينين وهاد المدارس بطبيعة الحال تيعتمدوا على السمعة ديالهم في السوق. يعني واحد ملي كيجي وكيدير واحد المدرسة كيحاول انه يدير واحد التكوين عالي باش هذوك les stagiaires ديالهم اللي كيمشيو عند الشركات تيقولوا اللهم بارك، منين فينا وليدي كتقرا؟ تيقول لي انا راه تنقرا في هذه المدرسة. تيوليو كيعرفوا ان هذه المؤسسة تخرج كفاءات. ملي تكون واحد المؤسسة اللي تا هي غير فهمتي مؤسسة business، c'est du business اكثر ما هو يعني education، كتولي عندها واحد السمعة خايبة. فقضية المدرسة اللي كتقرا فيها انا ما كنعرفهاش، تقدر تكون هذه المدرسة بطبيعة الحال كتخرج كفاءات وهذوك الكفاءات عندها سمعه في السوق، وبالتالي فيكفي انك ملي كتسمع واحد متخرج من تما كتقبل انك يستاجي عندك او لا تخدمو. وعلى العموم ان المدارس ما كتعتمدش، ماشي مدرسه هي اللي غادي تعطيك فرصة شغل، اللي غيعطيك فرصة شغل هو les compétences ديالك. السلام عليكم اخي امين، كنطلق ال Ads كنجيب les clics وحتى مبيعه ما كتجي، علما ان ال site كلشي مزيان واثمنه حتى هي. خويا رشيد انت في عينيك ممكن ان ال site يكون مزيان، تنقول لك هاد الهضرة السي رشيد حيت بزاف ديال الناس كيجيو عندي وتيقول لي اخويا ال site بلا ما ندويو عليه راه خدام ناضي، كنجي نشوف ال site كنلقاه ما ناضي ما توزع، هو من عنده perspective ديالو ناضي. وملي كنوريه شي site اللي هو ناضي هو براسو تيقول لي هو يا اخو امين. دابا هاد القضية ديال واش ال site ناضي ما ناضيش، هاد الشيء من وجهه نظرك انت. عطي السي رشيد، حط لي الا كان ممكن تعطي ال site ديالك هنا في ال live، حطي ال site ندخلو نشوفو بعدا ونشوفو واش نيت ناضي عاد نشوفو ال Ads. وراه هاد المشكل اخويا رشيد راه دوينا عليه، راه ملي تطلق ال Ads وكيدخلوا الناس وما كيشريوش راه عندك مشكلة في ال site. هو الاول خصك تفكر فيه حتى يكون ال site ناضي وتيدخلوا الناس وما كيشريوش عاد نشوفوا ال Ads ديك الساعة. سلام امين، انا كندير صناعة المحتوى في فيسبوك وحققت الشروط، وفاش بغيت نتخلص قالوا لي باللي المحتوى ديالك ماشي d'origine، مع ان راه ديالي وفيه وجهي. يا خويا زبير، هذا المشكل هذا كنا واحد المرة عالجناه مع واحد الاخ، وقع ليه نفس المشكل ديالك. هنا خويا خصك تكونتاكتي ال support ديال يوتيوب. وكدير واحد الفيديو ديال ال proof بما انه راه هذاك ال content ديالك. هادشي اللي كيوقع حتى للدراري اللي كيهزوا اللايفات ديالي وكيخدموا بهم، بعض المرات كيحبسوا لهم ال monétisation، تيقولوا لهم عافاكم خاصكم ال content ماشي ديالكم. فهادوك تنصيفط لهم انا واحد الفيديو كنقول فيهم بما انا كنعطي l'autorisation لهاد القناة هذه باش تهز المحتوى ديالي وتحطو، وتعاودوا يطلقوا لهم. راه درتها غير مع واحد السيد ولا البارح ولا داكشي. سي امين من تطوان، مرحبا خويا، مرحبا الناس ديال الشمال. للاشاره، اللي الناس احسن واحد في ال IPTV دابا عندي حاليا من تطوان، راه داك السيد اللي هضر ديك المرة في انستغرام اللي كانت l'appel بيني وبينه ودوزتو لكم، هضر معاكم، راه من تطوان هذاك السيد. عليكم السلام اخويا، تحية الناس ديال فاس. كيفاش ندير la carte visite؟ غتمشي للمطبعه اخويا وصوبوها لك. كيفاش نبدا ال IPTV؟ خويا صالح، كتب IPTV امين راغب يوتيوب، راه غادي تلقى بزاف ديال الفيديوهات هضرنا فيهم على او جاوبت فيهم على هذا السؤال ديالك. شنو اللي حسن، واش التداول ولا ال IPTV؟ جوج مجالات ما عندهم حتى شي علاقة مع بعضياتهم اختي صفاء. الا غتبداي التداول خاصك راس المال، خاصك فلوس، وبالتالي اختي الفلوس اللي تيكونوا عندنا ماشي فلوس اللي حنا جامعينهم لدوير الزمان، ولا فلوس ولا انا موظف كناخذ واحد 4000 ولا 5000 درهم وغنمشي نتداول، هذه ماشي طريق صحيحه، هذه طريق الخساره. ولا انا مثلا قباص، ولا انا مثلا واحد السيد كيضرب تماره في النهار ونشد فلوسي نمشي نحطهم في التداول، ما خدماش هذه. الا كنتي انت باغا تبداي مجال، نقدر نقول لك IPTV هو مجال سهل. ما عنديش اختي صفاء بزاف ديال البنات، يمكن عندي شي ثلاثة البنات اللي دايرين IPTV، وجاتني وحده اللي هي متحمسة وقالت لي انا اللي غادي نهز المشعل وحنا غادي نشوفوا. المهم راه ما عنديش بنات يديروا لي IPTV كاع، عندي ثلاثة كي قلت لك. كانت فيهم واحد البنت ما بقيتش كنشوفها، باين ما دارت والو، بقاو جوجات، وهذه هي الثالثة اللي شفت السيمانة اللي فاتت. نتمناو نشوفوا البنات حتى هما كيكاشيو في هذا ال domaine هذا. تحياتي خويا امين، تبارك الله عليك، معاك مهدي من كندا. الله يحفظك اخويا، تحية للناس ديال كندا، جبدناكم في الهضرة غير اليوم. بغيت نبدا ال print on demand، باش تنصحني خويا؟ ما نقدر ننصحك حتى شي حاجة print on demand، tout simplement parce que c'est pas mon domaine. انا هذا business اللي ما عمرني investit فيه. خويا رغيب، عندي واحد الفيس، mais en général اللي كنعرف انا على ال print on demand هو انه حاول انه البلاد اللي غادي تستهدف ال print on demand شوف la tendance عندها، شوف la culture ديالهم، وحاول انك دير واحد الدراسة على ديك البلاد قبل ما توجه ليها او قبل ما تستهدفها بال ads. شوف les plateformes اللي كيخدموا بهم بزاف في ال ads تما، وهذوك هما اللي غتخدم في ال ads. خويا رغيب، عندي واحد الفيسبوك مشى ليا الكود نتاعو حتى النمرة باش فاتحو، واش كاينه شي امكانية نردو؟ خويا الا كان شي امكانية باش تردو غادي تسمى hacking هذاك. ما عندك حتى شي معلومات، ما بقيتيش عاقل على ال compte، ما بقيتيش عاقل على ال mot de passe، ما بقيتيش عاقل على والو، صعيب صعيب باش ما نقولش مستحيل. امين، شي domaine بدا فيه، مع العلم خبره عامين في البرمجه. خويا الا كنتي عندك مع البرمجة ممكن انك تمشي اش من برمجة ثاني، mais خويا ايمن تقدر انك تبدا دابا تصاوب قوالب ديال ال WordPress وتخدم عليهم. الا رديتي البال، بزاف الناس دابا صافي ولاو كيتلاحوا لل WooCommerce، ولاو كيخدموا بال WordPress. ولا لاحظتي، المهم واش كتدخل الجروبات واش كتشوف، راه ولاو الناس كيقلبوا على الناس اللي صاوبوا لهم des templates، اللي صاوبوا لهم، اللي optimisيو لهم des sites web ديالهم. راه c'est un business اخي، c'est un business. غير انا الناس اللي كيجيو عندي للبيرو، شحال من واحد تيقول لي واش تعرف شي واحد يصاوب ليا، واش تعرف شي واحد يقاد ليا. يعني اخويا انت عندك عامين، راه WordPress راه غادي غيجيك بحال تتلعب. شفت واحد، راه قلت لكم البارح، قلت لكم راه شفت واحد داير الاشهار، داير les templates، مغربي هذاك باين، شاري les templates و modifiيهم وكيدير الاشهار. ها الناس ها فرص الشغل، وسير دير انت بحالو اخي. غا قبيلة كان معايا consulting واحد السيد كيخدم Shopify، كيدير dropshipping، خدام مزيان، وملي هضرنا على ال WordPress، بان ليه الفرق بين ما Shopify غير تخربيقه، واخا تيخدم فيها انه غير تخربيقه. فراه ال WordPress العرب ما عرفتش انا علاش ال WordPress ما تشهرش عند العرب بزاف، واخا هو راه قديم. انا راه كنت اول site صوتو ب WordPress راه راجع ل 2009 ولا ما عرفت 2008، يعني راه قديم بزاف، هو الاصل. هاد Shopify جا غير من بعد. انا اللي كنعتقد ان Shopify بزاف الناس، لانه بزاف الناس اللي داخلين ال domaine ديال التجارة الالكترونية وغير ذلك، soit تيدير dropshipping، soit تيدير هذا، ce sont pas des développeurs، ما تيقلبوا على السهله، وبان لهم Shopify صافي وخدموا ب Shopify. mais راه WordPress ساهل حتى هو بزاف، وممكن دير وفيه ال potentiel اللي فيه اكثر من Shopify. سير دير مقارنة ما بين WordPress و Shopify في جوجل ولا في جوجل مثلا، وسير قرا وشوف. هذه ماشي هضره امير راغب. سير شوف ال potentiel اللي كيعطيك WordPress، اللي تعطيك WooCommerce. WooCommerce راه الحماق. فلهذا ها هو تنلاحظوا انه دابا ال WooCommerce وال WordPress بلا تيتشهر هنا في المغرب خصوصا، يعني الناس ولاو كيتلاحوا ولا تيبان لهم ال potentiel اللي ممكن يديروا منه. فبطبيعه الحال بغاو template هذا خدم، يعني راه تقدروا الناس اللي كيديروا البرمجة وكيعاودوا يصاوبوا، تيعرف يصاوب template، يعرف يقاد WordPress، راه فرصة كبيرة هذه بالنسبة لكم انكم تخدموا حتى نتوما. خويا امين، بغيت نفتح port 25 في Microsoft Azure، الله يحفظك. خويا زكريا، الا بغيتي تفتح ال port 25 في Microsoft Azure خاصك ت contacter ال support اخويا زكريا وتقول لهم راه بغيتكم تحلوا لي ال port 25. يقدروا يسولوك علاش بغيتي دير بهذا ال port 25، عادي غيحلوه لك. اكثرية الاستضافات ما بقاوش كيحلوا ال port 25 بسبب ال spam. السلام عليكم، بالنسبة لل hosting IPTV باش تنصحنا؟ انا اللي ننصحك اخويا في اي shared hosting، اي شركة بغيتي تخدم معاها، ما عمرك تبدا بداك ال plan الاول اللي كيعطيك، حيت هذاك غالبا تيكون ثقيل بزاف وما غاديش ينفع ال site web ديالك. ديما اختار الوسطاني. تحية لك من مراكش، الله يحفظك اخويا عبد الاله، تحية للناس مراكش كاملين. ايوا اخي امين، البارح دوزتي كاع المواقع وديالي لا، وشنو هو السبب اخويا؟ دون ما عرفتيش السبب؟ والسبب اخويا هي انا رزقي اللي كنتسالك ما بغيتيش تعطيه ليا، داكشي علاش دوزت كلشي وما دوزتش ديالك. وذاك النهار صاحبي يجي هذا، فهمتي، ما رشيتينا لا ب 20 درهم لا ب 100 درهم. اخويا انت فيما جيتي تحط لينا ال site وتزيد رشنا مرة مرة باش حتى حنا نخدموا معاك، راه عرفنا كيفاش كنمشي. اخويا امين، دوي لينا على Etsy. Etsy اخويا واحد ال marketplace اللي ممكن تبيع فيه ال handmade، تيبيعوا فيه ال digital، ما عنديش ديريكت كيفاش يديروا هادشي ال digital، mais هو principalement نديرو ال Etsy. دون اخويا انا راه داكشي اللي قدرني على الله، اللي طاحت ليا عيني عليه، اللي عنده زهر راه طاحت عينيا كنهز ال site ديالو كنوريه. ما دوزتكش اخويا اليوم غندوزك غدا، ما دوزتكش غدا غندوزك بعد غدا، وهكذا دواليك. انا راه فهمتي زعما ما عنديش معاك مشكل، انت علاش ما غندوزش لك ال site ديالك؟ تحية لكم تحناوت، الله يحفظك اخويا، تحنا الناس ديال تحناوت كاملين. علي، hi bro، can you help؟ I want to learn Python programming، can you advise me؟ خويا Python اخويا الا بغيتي تبدا به كاين CS Dojo، واحد القناة سميتها CS Dojo راه داير دروس على Python. محمد، عليكم السلام اخويا محمد، ممكن اخويا كلمة في حق Udemy؟ كلمة حق في Udemy، هذا كلمة حق خاص Udemy اللي تجي تقول لي كلمة حق، مالا ضامنه. Udemy كتبقى واحد ال plateforme زوينة ديال التعلم، اللي بغى يتعلم اي مجال، واي واحد عنده خبره في شي مجال راه كيجي يشاركها في انطلاقا من دورات في Udemy. خويا امين، كيفاش نطلع ال Etsy؟ خاصك تطلع، كاين بزاف ديال المهم كاين بزاف الحويجات، انك تخدم على ال SEO ديال ال store ديالك، انك تخدم على ال ads. ربينا ما تنصحني بحال خوك الصغير، عندي 18 سنه، هذا العام عندي البكالوريا تخصص علوم انسانيه، كنخدم وكنقرا في نفس الوقت. بغيت نشري PC وما عرفتش واش نشري PC gamer ولا غير حاسوب عادي. واخويا راه سميتو PC، PC gamer ولا حاسوب عادي؟ PC gamer اخويا الا كنتي غتگيمي، ما كنتيش غتگيمي شري PC عادي، زعما راه باينة. حتى المقالات رجعوا ب ChatGPT. بالنسبة للناس اللي كيخدموا المقالات ب ChatGPT، سواء كنتم كتنشروهم، بعدا الناس اللي كيكونتاكتي ال support ب ChatGPT، الناس اللي كيكونتاكتي ال support ب ChatGPT، كيجيك شي ايميل وكتبغي زعما تجاوب ال support وبغيتي تعيق عليهم وتدير داكشي واعر، كتمشي ل ChatGPT تقول ليه جاوبني على هذا الايميل. ولا الناس اللي كيديروا content وتحطوه في les sites web ديالهم ب ChatGPT، راه ضروري خصكم داك الشيء اللي عطاكم ChatGPT انكم تحولوه لل paraphrasing، خصكم ديروا ليه ال paraphrasing، حيت هما ملي كتجيهم انت ملي كتجاوب ال support ب ChatGPT او لا كتكونتاكتي مثلا ولا المحتوى ديالك ب ChatGPT، راه تيجيو هما تيكتبوا ل ChatGPT واش انت اللي كتبتي هذا الشيء. و ChatGPT راه ما تيكذبش، تيقول لهم yes او تيعيقوا بك ChatGPT. دير ليه paraphrasing اخي. رغيب اخويا، انا مسحت الصورة بالخطا فيها الكود ديال القرعة وجربت كاع الحلول والتطبيقات، ممكن تعتقني نجي عندك ترجعها لي؟ الله يخلي لك الوليدات. عندك اخويا الصورة بالخطا فيها الكود ديال القرعة ديال ميريكان. الله يا خويا الله. مسحت بالخطا فيها الكود ديال القرعة وجربت كاع الحلول والتطبيقات، ممكن تعتقني نجي عندك ترجع لي؟ الله يخلي لك وليدات. والله اخويا لا، في سبيل الله غندير معاك هادشي وما نفاكتوريش عليك، ما نفاكتوريش عليك اخويا، بلا ما تخلصنا. القرعة ديال الميريكان، سير الله يسهل عليك تمشي للميريكان صيفط لنا شي cadeau. انا غادي دابا نوصي السيده، كونتاكتينا، انا نوصي دابا. عافاك، واحد السيدة ولا واحد السيد غادي يتواصل معاك بخصوص شي تصويرات تمسحات ليه من القرعة ديال الميريكان في التليفون، سمعتي؟ دوزي ليه la prestation gratuite، صافي. يلا، والله الا نتعاون معاك في سبيل الله. هاد العكس اللي فيك راه بزاف اخويا، بزاف. جاتك القرعة مشات لك، بزاف على العكس. خويا، باش التطبيقات اللي ما تحشمناش مع ال client باش نخدموا ال IPTV؟ خويا، ال IPTV على حساب البلاد، وال serveur على حساب البلاد اللي غادي تستهدف، على حساب البلاد اللي غادي تستهدف اخي. يعني اخويا كاين سيرفرات غيخدموا لك في واحد البلاد ناضي، وفي واحد البلاد ما يخدموش لك ناضي. المواقع اخويا غنشوفوهم غدا ان شاء الله الا طول الله في العمر. خويا، ملي كتكولي مي كاين ما يدار في التدابر، راك غير كتخربق. خلي بنادم يخدم على راسو. ندوزو سؤال اخر. la page marocaine، ايوا هادو كاين الدعوات ديال قيام الليل. خويا امين، واش اذا ad site VPN USA غيكون ad site، زعما درت ال ads ad site؟ علاش بغيتي دير الاشهار VPN ديال USA؟ شنو هو؟ علاش زعما؟ راه تقدر اخويا دير غير الاشهار بالامريكان، بالمغرب، شنو المشكل؟ علاش انت زعما فكرتي انك دير ال ads بال USA؟ خويا، من نصيحة لبرمجه المواقع بمنصة Flutter لموقع مشابه Airbnb plus. خويا، من نصيحة لبرمجه لمواقع بمنصة Flutter لموقع مشابه plus. ما عندي اخويا ماشي نفعك في هذا الشيء هذا، c'est pas نصيحة لبرمجه المواقع بمنصة Flutter. واش بغيتي تصاوب موقع مشابه لل Airbnb ب Flutter؟ هذا هو السؤال، وبغيتي دير ليه تطبيق؟ هادشي اللي فهمت اخي محمد. واخويا الا بغيتي تصاوب site بحال ال Airbnb، عطا الله السكريبتات، دير Airbnb null script في جوجل، Airbnb null script، غتلقى script Airbnb وموديفي عليه ديك الساعه. بغيت نبدا نخدم في موقع امازون، واش عندك شي معلومات كمبتدئ بالنسبة لي في موقع امازون؟ شنو غدير في موقع امازون؟ امازون كاين بزاف د الحوايج اللي كيبيعوا في الناس في امازون. اش بغيت تبيع في امازون؟ اش بغيت دير في امازون؟ كيفاش نبلوكي النمرة ديالي نهائيا؟ كيفاش تبلوكي النمرة ديالك؟ الا بغيتي تبلوكي النمرة ديالك نهائيا، خرجها من التليفون وهرسها وانت بلوكيتيها. ما فهمتش كيفاش تبلوكي النمرة ديالك. alors اش بغا كاين لك في مدرسه اللي ترى جاوبت على هذا السؤال مرارا وتكرارا. مراجعه المواقع غدا. عرفتي شحال من واحد غيتصل دابا؟ ايوا راه اللي اتصل، حنا بغينا غير نمره القرعه، ما عندوش نمره القرعة غنهزو ليه تصاورو ملي كان كيمشي، ملي كيهضر مع فاتحة في الليل. شي غيصيفط لنا شي تليفون، شي اللي بغى يتفلى وغيصيفط شي تليفون ماشي ديالو، زعما عند راسو عايق بيرجع التصاور، ولا غنهزو ليه التصاور ديال فاتحة في الليل. دوك التصاور خليهم عندنا شكون واضح. ما تكون زعما جلستي شي نهار، ما يمكنش شي نهار غلطتي وانت دير شي screenshot وانت خدام مع الحب حب.com، ما يمكنش، فهمتي؟ دير معنا دوك القوالب نهجروا لك، نجيك من الاخر. المتابعة القانونية في LinkedIn مثلا، ما بقيتش مع واحد الشركة ولكن مازال معاهم في LinkedIn، واش يمكن يتابعوني؟ المتابعة القانونية في LinkedIn مثلا، ما بقيتش مع واحد الشركة ولكن مازال معاهم في LinkedIn. كيفاش انت ما بقيتش مع شركة ولكن باقي معاهم في LinkedIn؟ هذه ما فهمتهاش. حيت الا كان انت واحد الشركة ما بقيتيش معاها وهما ما بغاوش يحيدوك من LinkedIn ديالهم، انت ممكن دير متابعه قضائية من هنا للمغرب تتابع، ما كاينش مشكل. ولكن انت برأتي راسك من واحد الشركة، ما sais pas وقع شي مشكل، شي نصب وهذا، هما باقيين حاطينك تما، خويا راه خاص ما يثبت انك ما بقيتيش مع هاد الشركة هادي. وليت تندير الاستشارات القانونيه. دوينا على هندسة الرادارات. الرادارات تنعرف انا خويا، الرادارات هي ديال الهندسه. واخويا شوف، تيخص يكونوا الشراجم كبار والدار تكون محدثه، تكون عاليه، راه تيكون مزيان باش كيشد الرادار اللي غادي اللي جاي. ومن الافضل انه يكون عندك اخويا واحد ال jumelles، jumelles كذلك هو من الضروريات. بطبيعة الحال احب حاجة ليك هو الميكا تكون بيضاء، يكون ال sac بيض، هادو كلهم تيكونوا مزيانين باش نشوفوا شنو داي وشنو جاي وشنو. اخويا تتسولني انا هندسة الرادارات، بنت لك اخويا انا نادر. قلت لك اخويا انا في راس العمارة داير البارابولات انا. هندسة الرادار انا تنعرف الرادار هي بنادم، فهمتي؟ هما اللي تنعرف. ومن الافضل ملي تكون ثاني نضاضر كحلين باش ما يبانش الرادار ديالك فين توجه، واش يمين ولا شمال ولا طالع الله. عندي مشكل في فيسبوك Ads، ملي كنبغي نقاد Business Manager كيتم قفل الحساب بالكامل، ممكن شي حل؟ خويا الا كان فايت مسدود ليك شي compte وتتحاول تحل ال compte، ما خاصكش تحلو في نفس المتصفح، ما خاصكش تحلو في نفس الهاتف، ما خاصكش تحلو في نفس البلاصة. واحد المعلومة ان فيسبوك انطلاقا من الهاتف ولا كتشوف حتى الويفيات اللي قراب لك. هذه معلومة جديدة، وهادشي ماشي معلومه، هادشي شفتو بعينيا، هادشي شفتو بعينيا. فيسبوك تقدر تشوف حتى الويفيات اللي حداك، ويفيات الجيران كتعرفهم اللي حداك، تتعرف ال BTS اللي انت قريب ليه واللي بعيد ليه، دوك اللي كيفرق. هادشي كتشوفو في فيسبوك، هادشي شفتو بعيني، ماشي قريتها اختي، شفتو بعيني. اش بغيت نقول لك؟ حاول انك تحلو في شي بلاصة اخرى، فهمتيني؟ و voilà، وما تحلوش بنفس الايميل، نفس هذا، نفس la carte bancaire الا كانت تسدات عليه شي compte. اين دولة مزيانه نخدم عليها ال IPTV؟ كاع الدول مزيانين اخويا يوسف، خاصك تشوف نتايا على حساب جيبك. كاينين بلدان ما تقدش تبدا فيهم لان ال CPC ديالهم طالع، وكاينين بلدان les CPC ديالهم هابط. واش نقدر ندير IPTV من فرنسا؟ نقول لك اخويا، هي سؤال زوين هذا. نوريك انا شحال من واحد مثلا دوزت البارح من فرنسا. ياك فرنسا هي 33، ها واحد 33، هذا هي البارح، واحد 33، الثاني 33، الثالث 33، وواحد رابع هذا 34، هذا كان اسبانيا، وواحد اخر 33. باش تكون عارف. عندي ثاني اليوم واحد 49، وعندي واحد 34، ما عرفتش 49 شنو من دولة، وعندي ثاني 34. الجالية بزاف تيديروا هادشي l'IPTV. شحال خاصك باش تبدا IPTV باش تنجح؟ خويا خاصك العقل باش تنجح، ماشي شحال خاصني الفلوس باش تنجح، حيت كاين اللي ممكن يخسر 2 المليون وما ينجحش، وكاين اللي ممكن يخسر غير 5000 درهم وينجح. نعطيكم انا مثال بحال هذا السيد، هذا التطواني هذا خويا راه بدا غير في بداية رمضان، يعني جا غير في رمضان، جا من ورا الدراري في l'IPTV. ولكن اخويا عقيل، عقل تتهضر معاه تيشمك في السما تيشمك، فهمتيني؟ وفات لي الدراري القدام فاتهم، دابا هو ال number 1. باش تكون عارف القضية ما عندهاش علاقة بالمال، عندها علاقة بالعقل اكثر والزربه. كاين وبنادم يكون الزربان، ما تكونش الزربان، ديك la motivité بزاف، الزربان لا لا لا، ما دير حتى وزان نقولها لك من هنا. خويا من افضل طريقه لتعلم اللغة الانجليزية هو ال practice اخويا ايوب، practice يا كورما. واش خان ولا WooCommerce؟ WooCommerce اخويا راه شوف عطيناكم مثال، قلنا لكم سيروا ديروا الفرق ما بين Shopify و WooCommerce، وراه انت غيبان لك ما تسناش راه غادي يجاوب، سير دير شوف جوجل شي. سلام خويا امين، واش ممكن نخدم ب IPTV وانا متواجد في كوريا الجنوبية؟ واخويا كون كوريا الجنوبية، كوريا الجنوبية ما عمر داز معايا شي واحد في كوريا الجنوبية اخي، ولكن راه ممكن، ما عرفتش شنو المشكل اللي غيكون عندك. انا قلت لك المهم الناس برا بزاف كيدوزوا كوريا الجنوبية، الجابون، هادشي ما عمر داز معايا شي واحد. دازوا معايا الناس من الشينوا، هي الجابون ما عمر داز معايا شي واحد من كوريا الجنوبية زعما، هما الشمالية اصلا. احسن PC قل من 1500 درهم. اخويا احسن PC بقل من 1500 درهم ما نقدرش نجاوبك على هذا السؤال اخي صراحة. 1500 اخويا ما عندي حتى شي فكرة على شي configuration ديال 1500 درهم. خويا امين انا عندي باك وكيعجبني ال domaine ديال البرمجة، واش تنصحني؟ ايوا اخويا توكل على الله، البرمجة ماشي بالضرورة تقراها في المدرسة، بحال الاخ اللي قال بحال Python راه زوينة بزاف، لغة سهلة وقويه وتخدم بها بزاف الحوايج. خويا امين، داك الموقع اللي عطيتنا نقراو بهم اخويا، وانا ما عنديش الانجليزيه، واش ممكن نخدم traduction نمشي مزيان؟ وشكرا خويا. ما عمر ال traduction تتكون حل. ممكن تخدم ال traduction، ما نقوليكش، ولكن اخويا قبل ما تبدا انت تتقرا في les cours ولا بغيتي، سير قرا l'anglais. السلام عليكم خويا امين، انا كنطلق ال ads كنجيب ال clic. راه جاوبتك السي رشيد على هذا السؤال وعاوتاني حطيته. خويا امين، واش e-com باقي خدام ولا ندير شي مجال من غير IPTV؟ خويا ال e-com خدام وال IPTV خدام، print on demand خدامه وال reskin خدام، كلشي خدام. اللي ما خدامش هو اللي كيحك القدرة بالصابون البلدي. راه عاودت لكم قصة الصابون بزاف المرات، عاودت عليكم هذه القصة هذه. اللي ما خدامش هو اللي تيحك القدرة بالصابون البلدي، هو اللي كيطبق فقط applicable. خاصو يشوف فيديو ويطبق بحالو، وداكشي اللي كيطبقو كيدخل ليه الفلوس. نهار هذاك الشيء اللي طبق في داك الفيديو مابقاش يدخل ليه الفلوس، تيقول لك ال domaine ما بقى فيه ما يدار. هو راه ماشي ال domaine ما بقى فيه ما يدار، راه هو انسان غير قابل للتطور، واش فهمتي؟ واش سمرش مفيد ونخلصوا ولا يمضي على الوقت؟ شوف اخويا، الا بغيتي تبدا بال IPTV ما بلا ما تخلص سمرش. سمرش اخويا بغيتي دير ال SEO، سمرش كون كنتي انت كدير les SEO عندك سمرش مزيان، ولكن اخويا تخلص سمرش باش تبدا IPTV لا. اش كيبان لك في مدرسه؟ راه جاوبت على هذا السؤال اخويا ايوب. قلت لك راه ان هذه المدرسة ما عنديش عليها معلومات بزاف، ولكن كيقولوا مدرسه مزيانه. كاين اللي تيقول لك اودي ما مزياناش. مؤخرا وليت انا نشوف ثاني واحد النوع تيخرج تيقول لك. المهم انستغرام ما كيقبلش الاشهارات واخا كنخلص، كتبقى دوز حتى لديك نص ساعة الاخرة عاد كتروج وتحرك la page. علاش كيوقع هكا؟ الفلوس كنخلص كل مرة وما كتقبلش ولا كدوز بلا ما تحرك شي page؟ عافاك. اما اختي كتخلصي وكتبقى تدوز حتى ديك نص ساعة الاخرى عاد كتروج، لا لا اختي، راه ملي كتلونسي واحد الحملة عليا ماشي كي تتلونسيها كتاكسبتا تدوز، راه ضروري تدوز في ال review عاد تاكسبتا عاد كتدوز الحمله. يعني بغيت نتعلم البرمجه، عليك باليوتيوب. ويا امين، واش الذكاء الاصطناعي غادي ياثر على مجال الامن السيبراني؟ ما كنعتقدش 100%، ولكن غيساهم بشكل كبير في مجال الامن السيبراني، غيعاون. خويا امين، فين نقدر نبيع الاندماج الناس؟ الاندماج ما عرفتش شنو هي الاندماج. ال site اخويا حتى الغدا ما شفتش الجواب تاعك، ما شفتيش واخويا نقطعوا عاود بلاتي السي رشيد. دابا انا جاوبتك، دابا نقطعوا نعاودو. oui سالينا يا الله، المخرج قال لي سالات ساعتك. يلا الاخوان، تبارك الله عليكم، نشوفكم غدا ان شاء الله في live قادم. دمتم في امان الله. السلام.